ماتت سهام جلال، وكعادتنا في المجتمع المصري احنا بنفتكر الناس بعد ما تموت، وفي يوم وليله اتملت الدنيا بيها كل نعاها وكانه اقرب الناس ليها. ناس عمرها ما اتصلت بيها وهي عايشه بقت بتكتب عنها بوستات حزينه بعد ما ماتت. الله يرحمها ويرحم كل امواتنا جميعا. سهام جلال قالت في برنامج على الام بي سي: كنت بتصل بالمخرجين والفنانين عشان ارجع اشتغل وكانوا بيوعدوني بس كلها وعود في الهوا. حد واخد باله ان في موضه دلوقتي عند كل المصريين اتفقوا عليها بدون اتفاق، وهي موضه التنفيض العام، وكأن حد رش فوق مصر كلها غاز تنفيض. ازاي فجأة الناس كلها بقت من غير ما تتفق ومن غير اجتماع ومن غير اعلان رسمي بتنفض لبعضها في نفس الوقت؟ كم مرة سمعت من واحد صاحبك: ابعت لي السي في وانا اوديهولك للمدير، وبعدين صحراء. تعالى بكره نتكلم في الموضوع ده، وبكره ده عمره ما بيجي. تعالوا نتقابل قريب، انا ان جدا. رسالة على جروب الواتساب بقالها 2 و8 شهور: تحت امرك في اي حاجة. عيب ده انا اخوك. وتاني يوم ما يعرفكش، تكلمه ما يردش، تبعت له رسالة ما يردش، يشوفها ويعمل سين وبرضه ما فيش رد، وكأنه عادي جدا ان الناس تشوف كلامك وما تردش عليك. انا بالنسبة لي دي حاجة اسمها قلة ادب. انت اللي بتنفض للناس مش واخد بالك ان اللي قدامك مش بيستنى منك معروف وخلاص. لما طلب منك حاجة ده علق عليك امل، يمكن نام بالليل مبسوط عشان انت قلت له حاضر، يمكن قال لمراته وفلان هيظبطنا، يمكن انت بالنسبة له كنت اخر باب امل هو بيخبط عليه. تنفيضك بخلاف ان هو قلة ادب، هو ممكن يكسر جوه الانسان حاجة كبيرة جدا، لانك بتسيبه متعلق. لكن لو كنت رفضت بالذوق كان هيدور على باب تاني، انما اللي اتنفض له بيفضل قاعد مستني قدام الباب اللي عمره ما هيفتح. لو هتساعد اعمل، ولو مش هتعمل قول والله مش هقدر وخلاص. مش مطلوب منك تساعد كل الناس، مفيش اصلا حد في العالم يقدر يساعد كل الناس، مستحيل. مطلوب حاجة واحدة بس: ما تكدبش على حد علق عليك امنية او طلب. قول لا والله مش هقدر بمنتهى الذوق. لا الصريحة ممكن توجع يوم، وحاضر الكدابة بتوجع العمر كله. اعمل شير للفيديو عشان بجد في ناس بتبقى بتنفض للي قدامها وهو مش عارف هو بيعمل ايه. ويا ريت نفتكر بعض قبل ما نموت، لان الموت هي الحقيقة الوحيدة اللي موجودة في الحياة. يوسف، ماي سون، اي لاف يو. السلام عليكم.